من الألوان المناسبة جدا مع أي أساس، وبتليق جدا مع اللون الأبيض واللون الرمادي. إيه ده، هو مش الدخاني ده هو الرمادي؟ السلام عليكم ورحمة الله، معاكم محمد سامي. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن اللون الدخاني أو بيسموه البلاك فليم، لون الدخان، وهو فعلا مشتق من اللون الرمادي. إيه ده، يعني مش اللون الدخاني ده هو نفسه اللون الرمادي؟ لا خالص، ما أنا كنت فاكر زيك كده، بس طلع مختلف شوية. مهندسو الديكور بيقولوا ايه عن اللون ده؟ بيقولوا ان اللون ده عنده قدرة عجيبة على اظهار باقي الاساس، حتى قطع ديكور المنزل. يعني حوائط مثلا باللون الدخاني، وكل حاجة حواليه بألوان مختلفة فاتحة، هتبقى ظاهرة جدا، وبيليق جدا مع اللون الأبيض واللون الرمادي. كمان بيليق مع اللون الأسود لأنه أصلا في درجة من درجات اللون الأسود. وبالنسبة لعالم الموضة والملابس، فأكتر حاجة بتحير ناس هو إنهم يلاقوا لون بيتناسب مع ألوان اللبس بتاعهم أو حتى الإكسسوارات اللي بيستخدموها. الموضوع ده الحقيقي مرهق جدا، وخلي بالك ان اختيارك للون في اللبس مهم جدا. ليه؟ لانه ببساطة مش كل الناس هتزورك في البيت مثلا، غير ان اللون اصلا في البيت، ديكورات البيت بيكون هدفها الاساسي هو حضرتك، ارضاء حضرتك، انت اللي عايش في المكان واللون لازم يعجبك. اما بالنسبة لعالم الموضة والملابس فالموضوع مختلف، لان الناس هنا هي جمهورك، حضرتك مش هتشوف اللون بقدر ما الناس هتشوفه. لذلك لازم يكون اختيارك دقيق جدا ومرتب علشان تقدر تنقل جمال اللون بالشكل اللي يليق بيه. والمشكله دي بتقابلنا مع الالوان الصعبه شويه زي اللون الدخاني، لكن طبعا ليها حلول كتير. وزي ما قلت لحضراتكم، تنسيق اللون مع اللون الرمادي واللون الابيض مناسب جدا جدا، سواء في عالم الديكورات او حتى عالم الموضه والملابس. يلا بينا نشوف درجات اللون الدخاني واللون الرمادي ونكونهم درجه درجه. هنعمل اكتر من درجه وصولا للدرجه الداكنه للون الدخاني. زي ما تعودنا هنشتغل على 100 جرام من البلاستيك الابيض، وهيكون عندنا مركز اللون الاسود. المركزات دي موجوده في محلات بيع مستلزمات الدهانات او الحدائد والبويات، سعرها بيتراوح ما بين 5 ل 6 جنيه، ومنها الوان كتير الحقيقه. انا جبت سرنجه فيها تقريبا 5 سم من مركز اللون الاسود علشان اوري حضراتكم تكوين الدرجات كلها وصولا للون الدخاني. هناخد الاول نص سنتي كده، ونقلب. دي اول درجة. نحط كمان نص سنتي، انا بوري حضراتكم تدريجيا. ونقلب. موضوع خلط الالوان ده ممتع جدا. دي الدرجة التانية. كل دي درجات اللون الرمادي او اللون الدخاني. وطبعا زي ما قلت لحضراتكم اللون الدخاني هو الدرجة الغامقة جدا من اللون الرمادي. نزود كمان نص سنتي. هنقعد نزود لغاية ما نوصل للدرجة. كل ده بنشتغل على 100 جرام من البلاستيك. اهم حاجة نقلب كويس عشان نضمن توزيع مركز اللون. كمان درجة. نحط تاني نص سنتي.
ممكن نزود سنتي بقى المرة دي. واخيرا 2 سنتي. هي دي الدرجة بالظبط. ولينا كمان حرية الاختيار ان احنا نغمق الدرجة عن كده، او ان احنا نفتحها. بدل ما كنا حاطينها في الاول نص سنتي ممكن نحط نقطتين بس من الاسود، وهكذا. كل ما هنزود المركز كل ما هتزيد معانا الدرجة اللونية. كمان ممكن نحط درجة من اللون الازرق. لو حطينا نقطة من اللون الازرق، تعالوا نشوف كده. وندهن مثلا بيه كده. الفرق بين الدرجة دي والدرجة دي فرق طفيف جدا، هو الفرق في ظل اللون نفسه. اللون هنا له ظل ازرق خفيف جدا. وطبعا مش عايزين نتلخبط ما بين الرمادي والدخاني، يعني اللون ده ممكن نقول عليه رمادي لكن اللون ده نقول عليه دخاني. مصطلحات بقى، في ناس ممكن تسميه الفراني او في ناس تقولك عليه الرصاصي، لكن هو المصطلح الحقيقي بتاعه هو اللون الدخاني او البلاك فليم. لون الدخان فعلا لما بيكون في نار ودخان طالع تحس ان اللون هو الدرجات دي بالاخص. في نهاية حلقتنا أتمنى الموضوع يكون كان سهل لحضراتكم، وإننا نبدأ نجرب خلط الألوان، ومع نفسنا نبدأ نزود المركزات ونشوف ألوان جديدة ودرجات جديدة نقدر نحصل عليها من خلال خلط المركزات مع البلاستيك الأبيض. في انتظار تعليقات حضراتكم وآرائكم على الفيديو. لو أول مرة تتابعنا هنستأذنك نعمل سبسكرايب، ولو متابعنا بالفعل فمش هوصيك شير ولايك. أشوفكم على خير إن شاء الله الحلقة الجاية. السلام عليكم.